وجهه معونا
قبلة له إذ يصلي بحنان عليهم للنجاة وهم قبلة له إذ يصلي بحنان عليهم للنجاة فصلاة له ومنه عليهم أخرجتهم فضلا من الظلمات فصلاة له ومنه عليهم أخرجتهم فضلا من الظلمات وقفوا خاشعين ذلا فصلوا وقفوا خاشعين ذلا فصلوا واجهوا الوجه لا من المرآة وقفوا خاشعين ذلا فصلوا واجهوا الوجه لا من المرآة من ظلام الأوهام أو قيد عصل أخرجتهم للنور مجل الذات من ظلام الأوهام أو قيد عصل أخرجتهم للنور مجل الذات قبلة العاشقين أين يولون وجوههم فللمشكاة قبلة العاشقين أين يولون وجوههم فللمشكاة نور وجه أضاء في كل شيء نور وجه أضاء في كل شيء وله الكل مظهر الآيات قبلة الواصلين كعبة روح قبلة الواصلين كعبة روح فرد ذات العالي فيض الهبات قبلة الواصلين كعبة روح فرد ذات العالي فيض الهبات قبلة السالكين بيت عتيق مهبط النور منزل الرحمات
رحماتي قبلة السالكين بيت عتيق مهبط النور منزل الرحمات والمعاني جميعها إن أضاءت والمعاني جميعها إن أضاءت لمراد فجاك عين الحياة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أمرتنا بأن ندعو لمن أسديت لنا نعمة على يديه، نسألك أن تجازي أستاذنا أبا العزائم عنا خير الجزاء بمغفرة ورضوان وخير في الدنيا والآخرة، وتمنحنا وإخواننا إذا كانوا وكيف كانوا العمل بالسنة والتوفيق والحفظ للمعاصي سبحانك، ومن الشر والأشرار، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال، وأسبغ علينا نعمك ظاهرة وباطنة مجيب الدعاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السيد محمد علاء الدين أبو الأعزاء. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.